بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وصحبه وسلم. بعض الأسئلة التي تكثر في هذه الأيام حول بعض الأمور إن شاء الله تبارك وتعالى. أولا بالنسبة للحامل والمرضع، تسألني أخواتي كثيرا عن هذه المسألة، المرضع والحامل، أتصوم أم لا تصوم؟ هي إن شاء الله تبارك وتعالى تستفتي نفسها، وهي الأعرف إن شاء الله بقدراتها وطاقاتها، فإن كانت تستطيع أن تصوم دون التأثير بإذن الله على الغلام الجنين أو على الرضيع بالنسبة للمرضع، ودون أن تخاف على نفسها هي إن شاء الله تبارك وتعالى، إذا كانت كذلك فلتصم. فأمهاتنا كنا نراهم حاملات ومرضعات ومع ذلك يصمن، ولم تكن تطرح هذه المسألة كثيرا، لأن المرأة في العقود السابقة كانت بنيتها قوية، وكانت معتادة على شظف العيش، فكانت تتحمل. كانت المرأة في الجبل لا تحتاج لكي تلد، لا تحتاج أبدا إلى من يولدها، لأنها كانت قوية من خلال الأعمال التي كانت تمارس. أما اليوم فالمسألة إن شاء الله تبارك وتعالى نتكلم عن جيل آخر تربى إن شاء الله تبارك وتعالى في أحضان هذه الرفاهية التي تعرفون. فإذا كانت تستطيع الحامل والمرضع أن تصوم فبها ونعمت. إن لم تكن تستطيع الصيام، تخاف على نفسها أو لا تخاف على الجنين بالنسبة للحامل، أو تخاف على الرضيع بالنسبة للمرضع، في هذه الحالة تفطر إن شاء الله تبارك وتعالى. تفطر. علاش تبقوا دائما تسقسيهم إن شاء الله تبارك وتعالى؟ إما قدروا يصوموا، ما قدروش يصوموا خوفا على أرواحهم ولا على الغلام، سيدي يفطروا، أعطى لهم الشرع يفطروا. الآن واسمو غادي يديروا إن شاء الله تبارك وتعالى؟ كاين ثلاثة الأقوال. واحد القول يقول بإذن الله تبارك وتعالى تفدي على كل يوم، كل يوم طعم مسكين، ومنين تسترجع صحتها بإذن الله تبارك وتعالى تقضي تلك الأيام. فجمعوا بين الفدية وبين الإطعام، بين الفدية وبين القضاء. هذا الرأي الأول. الرأي الثاني قالوا بإذن الله تبارك وتعالى إنما تقضي فقط، داروا القضاء فقط بلا فدية. والثالث قالوا الفدية فقط بدون القضاء، وهذا رأي ابن عباس، لأنه رضي الله عنه ترجمان القرآن أدخل هذه الفئة ضمن قوله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، هؤلاء يطيقون الصيام بصعوبة، ولذلك فعليهم الفدية فقط. ولماذا قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه هذا القول صاحب رسول الله وابن عمه؟ هو رفع الحرج عن كثير من تلك الحالات. كيفاش كانت دارت تلك الحالات؟ كانت المرأة كتكون حامل وفي نفس الوقت عندها الغلام اللي ترضعه، فتضع ويكون عندها 2 وليدات وما تفوتش 9 شهور وتلد. فلو أنها في كل حمل وكل ولادة خصها تستنى إن شاء الله تبارك وتعالى كل عام تفطر، راه واحد الوقيته اللي غادي تكبر وما تبقاش تولد إلى عاشت، غادي لا يمكن أن ترد كل تلك الشهور. هذا الشيء علاش رضي الله تعالى عنه وأرضاه. هكذا كانوا النساء بكري، ما كانش عندهم هذه القضية نتاع من حبوب منع الحمل، أو لا يفكرون في قضية ماذا يصنعون للغلام إذا ولد. المسألة كان إن شاء الله تبارك وتعالى يعلمون أن الله ما شق من فم إلا كتب له الرزق. وهكذا كانوا النساء انتهى هذاك الوقت بإذن الله تعالى، كانوا يرغبون في الإنجاب، فأنجبوا العلماء وأنجبوا الرجال وأنجبوا النساء رضوان الله عليهم. لكن احنا واسمو نقولوا بإذن الله تبارك وتعالى في هذا الزمان اللي عندنا احنا إن شاء الله، واسمو نقولوا بإذن الله، لأن المرأة قليل فين تحمل وفين تولد. راهم كينظموا الآن المسائل ديالهم، يكون ما بين الوليدة والوليدة 5 سنين ولا 4 سنين ولا 3 سنين، وكاين اللي 8 سنين، وكان اللي يعيش مع الزوجة ديالو 30 سنة ويخلف
غلامين فقط. ولذلك نقول لهم إن شاء الله تبارك وتعالى الأفضل والأحسن والأليق والأحوط أنها تفدي وتقضي حينما تسترجع قوتها. سمعتوا؟ هذا الذي أميل إليه في زماننا، تفدي وإن شاء الله تقضي إذا كان عندها باش تفدي. علاش؟ لأن منين تفدي إذا كتب لها الله تعالى الحياة وصحاحت راه غادي تولي تقضي. كتب لها الله الحياة وبقات مريضة على الأقل تكون إن شاء الله تبارك وتعالى فدات. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. أو إلا ما عاشتش مثلا على كل حال تكون فدات. إذن فنجمع بين الفدية اللي عنده وبين القضاء حينما تستجمع قوتها وتسترد صحتها. فهمتونا أحبابي؟ يجيو ناس يقول لك أودي الفدية وشحال؟ دائما كيسقسيو الفدية إطعام مسكين في كل يوم، الفطور والسحور. احنا في المغرب ناخذ ان شاء الله بالمذهب اللي كيقول الاطعام هو مد من الطعام، هو ربع الصاع، هو الربع نتاع زكاة الفطر. زكاة الفطر تقسمها على 4، بحال إلا زكاة الفطر عندنا 12 درهم، إلا قسمتها على 4 تعطي 3 درهم. هذه مسألة تعبدية، 3 درهم. فالمسألة بسيطة إن شاء الله تبارك وتعالى. فهمتوني؟ هي استغفر الله الحامل مع المرضع إذا استطاعتا أن تصوما فلتفعلا جزاهن الله خيرا. سمعت سيدي؟ وإذا لم تستطيعا خوفا على الصحة نتاعهم ولا على الجنين بالنسبة للحامل أو لا بالنسبة للغلام الرضيع بالنسبة للمرضع، فتفدي إن شاء الله عن كل يوم 3 درهم. ومنين تبرى إن شاء الله وتسترد قوتها إن شاء الله بإذن الله تبارك واسم الدير تعوض هذوك الأيامات تقضيهم. ولو ما خرجتش الفدية كاع وهي تنوي إن شاء الله تعالى أنها تقضي بعد ذلك، هذا رأي إن شاء الله مزيان إن شاء الله. لكن أنا أميل إلى هذا تفدي بالنسبة اللي عندها، وإن شاء الله تبارك وتعالى منين تولي صحيحة وتبرى إن شاء الله تبارك وتعالى تولي تقضي ذيك الأيام. فهمتوني يا أحبابي؟ مسألة بسيطة. الله يجزيكم بخير. كل يوم هذا السؤال، كل يوم 100 المرات نفس السؤال. هاني نسجلوا لكم اليوم إن شاء الله تبارك وتعالى.